وحق الله احلى من ابوك. شي ما تلبس دشاشة. شنو؟ شي ما تلبس دشاشة. عمي زين عني احسن. لا. لك خير. لا، لبس الدشاشة تطلع حلو. اي. ام البنين. دخلك ام البنين، عليك القرآن. تمسح هيك. بشوفي، انا شنو تحت خلطه من هاي ام البرغي، صرت اموت. إيه. وحق وين العباس. والسكينة؟ ها؟ والسكينة ما تلبس دشاشة. كل بيش خير خير، ما طالبين منها تتعدل بيناتها، طالبين اندومي، ما حد يعطيك ربع، انعم الله عليه يعطيك ربع. ها، وحق العباس بعد شو تردين؟ شاش ما تستحين؟ ها، شاش ما تطلبين ارباع واندومي؟ لا تغلطين، خوش، لا تغلطين، امشي لهلك، لا امشي لهلك ان شاء الله. ممكن عارض نشيله. شوفي، بيناتنا اللي حسين ذاك والعباس، اكضك اشيلك اطقك بالدقة، خوش لو لا؟ مو ما مطيش تربيه. حيل بعديده، تعطيني بوسه لو مصه؟ يلا حافي حافي. بنات، شوف رجليها، شوف رجليها. بنات، بنات العباس والحسين ما تغسلهن. ها، ام الوسخ، بالعباس ام الوسخ. تاش ما عليك، سبحي، قومي سبحي.